تقول ام قسم ارشيف ردات الطفوف. ام قسم ارشيف ردات الطفوف. على فايل الكل لطمه لحسين. امي من تتاخر على قرايه يوم، زينب تقلها بحلم: يمتى تجين؟ امي تمشي الكربله وهي تقول: هسه كون ابعد بعد قبر الحسين. ما اظن بطيبه ام احد يصير، ولا اظن بالكون مثل ام حنين. ام شافت فد ممثل يبكي يوم، الهسه تنشد خاف لي هسه حزين. الله. ام شافت فد ممثل يبكي يوم، الهسه تنشد خاف لي هسه حزين. انا بنها وما شفت شعر امي دوم. يما حتى من ابن بطنك تستحين. ام حب، ام فرحه، ام عيد، ام نعمه، ام حرية عبيد، ام طلسم يجعل الواحد سعيد، امي دمعه، امي ام كل من شهيد. يما شربت ماي من جدمك اريد، فدوه بس رايد اشوف الحور عين. تخيل البوسه بنعل امك ثواب. الله. وانا اقول لك ليش وانطيك اليقين. يكرم من عالم لو قبلته يوم، يعني راح يلوحنا من الجنة طين. أم لو بس حاجتك تنطق قفاك، ما تشوف الجنة لا أم البنين. اليوم أتممت لكم دينكم، قال الرسول، وتدري كل العالمين. وام رسول الله لو ما كن نضيع، يعني لو ما أمك ما عندنا دين، يعني لو ما أمك ما عندنا دين. الله الله عليك، عليك، صح صح لسانك. لسانك، خليتني اشتاق لامي. أكيد. تحياتنا لكل امهاتنا. أكيد. اللي